علاش كاينين الناس كيقولوا الحمد لله على الابتلاء؟ حيت كاين ابتلاءات الا طاحوا عليك كيفيقوك، كيخليوك تحبسي وتسولي راسك فين مشيت، فين غفلت. كيقطعوا عليك الطريق ديال الغفلة ويرجعوك لطريق ربي. تلقاي راسك وليتي كتذكري الله بزاف، وليتي كتجري للصلاة قبل ما يودن، وليتي كتبكي في السجود وانتي مرتاحة، وليتي كتحسي بالقرب اللي عمرك ما حسيتيه في الرخاء. واش عارفة هادشي ماشي عقاب، هادشي رحمة من عند الله. الله عز وجل كيضربك بيد الحب باش يرجعك ليه، حيت كيعرف باللي إلا بقيتي هكاك غادي تضيعي. فأحيانا أحسن نعمة هي الابتلاء اللي يرجعك لله، وأعظم ابتلاء هو اللي يخلي قلبك يحن ويسجد بصدق. فاش تجيك حاجة كتضايقك قبل ما تسخطي وقفي وقولي علاش يا ربي، واش بغيتي ترجعني ليك؟ راه ممكن يكون جواب ايه توحشتك.